عسلامة ومرحبا بالناس اللي تتفرج فينا الكل. جو مي بريزونت مدام ملك لطيفة تيم ليدر جنات توبروي. اليوم باش نعمل لكم اون روسيت سهلة برشا، كاب كيك او زاموند. الروسيت هذه مكوناتها ماهيش مكلفة وطريف، جيست باش صغيرات توا تلقى اللمجة ونبعدوا على اللمجة المشية من الشارع، ونلقاو الام تحيرش باش تحضر حاجة لصغيراتها كسوا للقهوة ولا لللمجة نتاع المدرسة. بون الروسيت هذه مكوناتها سهلة برشا. باش ناخذوا كعيبتين عظم، باش ناخذ معاهم 120 مليلتر سكر. هذوما باش نستعمل معاهم الفوي ميتاليك نركض بها فوي ميتاليك اللي هي براتيك بالقدا دونك جيست يذوب السكر. براتيك بالباهي الفوايه هذيا نستعملوا فيها في جينيرالمون لا بليبار دي روسيت اللي ما تتطلبش باتور الكتريك، تعاوننا بالقدا. دونك مع كعبتين العظم و 120 مليلتر سكر باش نزيدوا 100 مليلتر زبده باش نساليها شويه في الميكرووند. ديجا تنجموا نخليوها بحراره المطبخ، انا سامحوني ما خرجتهاش من بكري دونك تطلب حتى 30 سكوند جيست باش تذوب. دونك كيما تراو فيها 100 مليلتر 100 غرام زبده، دونك ذوبتها ماهيش كيما حكينا جوست هكا 30 سكوند وبرد. ونعاودوا نخدموهم مع بعضهم شويه بالفوي ميتاليك. باهي الريسيت هذيا فيها نكمل نعطيكم بقيه المكونات. باش نشوفوا هنا 400 مليلتر دو فارين، 400 مليلتر دو فارين باش نزيدوا معاهم ان ساشي دو لوفير شيميك. باهي وماش نزيدوا معاها دونك جيست نخلط الفرينه بالخميره. باهي باش نزيدوا معاها 100 مليلتر اموند روج، لوز احمر مرحي بالراب دي شيف كما نعرفوها براتيك خارقه للعاده كسوا للاجبان كسوا جميع انواع الفاكهه. باهي وخذينا 100 بريسك 50 غرام سامحوني بريسك 50 غرام زبيب اصفر. الزبيب الاصفر هذايا انا باش نستحق له روسيت 100 مليلتر ماء. باهي باش حبيت الزبيب يتلين شويه نفخت الزبيب في الماء، وهكاك الماء هذايا مانيش باش نكبو باش نصبو في الروسيت، ونحاول باش الزبيب هذاك باش نحطو في الفرينه. اما انا حبيته يتنفخ والماء هذاك بالذات بعد ما غسلته ونظفته باش الماء هذاك باش نستغلو في الروسيت. دونك 100 مليلتر ماء. كيما حكينا 50 غرام زبيب اصفر وساشي لوفير، هذوما باش نخلطوهم مع بعضهم هما و 400 مليلتر دو فارين. ديما نقولوا اي حاجه فرينه تتخلط في الفرينه كيما نحكيو زبيب ولا اي مكونات اخرى باش ما يهبطوش في قاع الروسيت ويقعدوا ايباربيي في الروسيت. ونضيف كما قلنا 100 مليلتر اموند روج. الريسيت هذه سهله برشا، حتى كي عندنا بنيه صغيره في الدار تنجم تعملها.
بون ديما نعرفوا ثم نوع نتاع فرينه ولا اللوز بارفوا زاد ثم لوز زاد كيف يشرب. سي جامي استحقينا باش نضيفوا حتى شطير عظمه بوركوا با راهو سي بوسيبل. اليوم ماذا نضيف لها حتى شطير كعب عظم مش بالضروره عظمه كامله باش نصبهم ونعملهم دي كاب كيك بنين برشا. والا اللي عندها المولسافاران تعملها في المولسافاران وتجينا سو فورم دو كيكه بنينه ياسر. دونك باش نشوفوا بالنسبه للريسيت هذيا مش نستعمل المول كاب كيك ومش نستعمل المول افينونسي ولا لي ميني كيك. هذوما الميزه نتاعهم وانه ما يستحقوش وانه ندهنهم باي ماتيير اونتي اديزيف خاطر هما لا ماتيير نتاعهم بطبيعتها ما تلصقش يسيفي باش شللناهم بالماء. باهي دونك باش نحطوا توا نعبيو لي كاب كيك نتاعنا كيما تفاهمنا. دونك هذه علاش قلت لكم الروسيت راهو نجموا نستعملوها لا ميم روسيت. الدوز هذه نجم تستعمل لنا حتى دو مول. واللي تحب تعمل في المولسافاران تنجم تعمل كان عندك السافاران صغيره سي بون تزازي. كانك عندكم السافاران كبيره تعملوا اون فوا يدمي لا روسيت. يعني العظيمتين تولي حتى 3 وال 400 مليلتر دو فارين تولي 600 وهكاك. وتوا من ميزات نتاع لي سباتيل نتاعنا كيما نشوفوا تري ايكونومي خاطر نلمدوا بهم لي باغوا نتاع البول ومن غير ما نخليوش طل العجينه تضيع في الاناء. بون لا غسيت نتاعنا باش نزينوها بشويه امون ديفيلي. دونك توا باش نغطيوها شويه نزينوها بشويه امون ديفيلي وهكاك يولي بعد دوري مزيان برشا. كيف نعرفوا باش لي روسيت نتاعنا تنجح الفو نسخنوا الفور بالكدا قبل على الاقل ربيع ساعه ونحطوها تمبيراتور 180 دوغري. دونك لا روسيت اي بريت كيما نراو فيها جوست شوفوا الفور. 4 ساعة صار نورمالمون لا ريسيت نتاعنا اي بريت. خلينا نشوفوها مع بعضنا الناس الكل. سي بيان ريغلا دورين كيما نحبوا. اوكي الريسيت نتاعنا هذا. دونك كيما قلت قبيله بارمي لافونتاج نتاع السيليكون اللي هو ما يلصقش. دهن جيست شللته بطريقه ماء وتوا باش نعمل ديمولاج قدامكم جيست بور سافوار كيفاش نعمل ديمولاج من غير حتى اشكال. حبيت نصبهم دان سو كو باش هكا لامون ديفيلي ما يتيحش. عمليتو شيء القاع نتاعهم كيفاش بيان كوي
ما يحرقش خارق للعاده. كيما نجمو نطيبو فيه لي روسيت سكري نجمو بيان سور نطيبو فيه لي روسيت سالي. مع كويسين مع قهوة عربي وكيما قلنا نسيتو لمجة الأولاد، نسيتو كيما قلنا لمجة صغيراتنا باش نقصو الشراء من هيك اللمجة المعلبة واللي هي فيها برودوي كونسيرفاتور فيها برشا مشاكل. دونك ميرسي اللي شفتونا من باهي، يعطيكم الصحة، إن شاء الله تكون الإفادة حفظتكم.